هلأ نحن منبعد 5 دقايق بس وصدقني رح نوصل، بس بالحقيقة نحن رح نلاقي كومال بعد 5 دقايق تماماً، وهي رح تكون بنص الطريق. هلأ روح على اليسار من هون. متأكدة؟ ايه. الظاهر هي بتكون البنت. يلا. هي نفس البنت، احملوها. يلا احملها معي. يلا بسرعة، يلا يلا على مهلك، شوي شوي. ايه ايه من عندك. يلا يلا اسرع، يلا يلا اسحبها لجوا، امسكها منيح. تمام. هذا المكان يلي خبروني عنه، بس أنا مو شايفتها لكومال هون بالمنطقة يلي حكوا عنها. هي وين بدها تكون اختفت؟ ألو؟ إيه؟ إيه معك. نحن خلصنا المهمة. ماشي. تمام. ليك، اتأكد إذا البنت رح تفيق معك. لساتها غايبة عن الوعي. كتير منيح. عمهلك، وقف السيارة هون، وقفها. وقف. شو في؟ بينكي، شو القصة؟ شو القصة؟ حاسة كتير شوب، حاسة حالي شوب؟ تعبانة. مرضانة؟ بينكي. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.